يلا بينا نفتح البياضة ونشوف معانا نفتح كده بالراحة ونقول بسم الله. شايفين عصافيرنا الصغيرتين عاملين ايه بقى؟ عايزين نغير لهم نشارة. بسم الله ما شاء الله مطلع كام واحد؟ 1 2 3 4 5. حتى الآن مطلع 5. عايزين بقى نبدأ نغير لهم النشارة ونظبط لهم العشة بتاعتهم. نقلت العصافير انا هنا عشان انضف لهم العش ونضفت لهم بقى البياضة كده، وهنبدأ بقى ننقل العصافير تاني. هناخد عصفور عصفور ونحط جوه البياضة كده. ناخد تاني واحد وايه ونحطه برضو جوه بالراحة كده، هو يخش بقى مع نفسه. ناخد تالت واحد نحطه جوه، وناخد ايه الرابع كمان، لسه الرابع عصفور. وناخد ايه الاخير بقى خالص، ده ايه لسه يا دوب حتة لحمة صغيرة، شايفينه؟ هحطه بقى من فوق، انا هحطه من هنا عشان يخش في النص. بص هما طبعا العصافير اهي بعد ما نقلتها 1 2 3 4 5 هما. نقفل بقى خاطر ايه، نقفل بقى عشان خاطر ما نزعجهمش. لو انت مش عامل لي متابعه اتاكد ان انت عامل لي متابعه عشان تشوف كل يوم فيديوهات من دي. بس كده، سلام.